الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله وصفيه وخليله وإمامه وخليله، تركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، صلوات ربي وتسليماته عليه ما ذكره الذاكرون. اللهم صل وسلم وبارك عليه آناء الليل وأطراف النهار، ثم أما بعد. أيها الجمع الكريم، في هذه الخطبة المباركة نتناول حديثاً من أحاديث النبي صلى الله عليه وسلم، بل دستوراً من دساتير هذه الأمة، حديثاً ذكره النبي صلى الله عليه وسلم لابن عمه حبر وبحر هذه الأمة ابن عباس، الذي قال فيه، قال ابن عباس: كنت خلف النبي صلى الله عليه وسلم يوما على بغلة أو على حمار، فقال: يا غلام، إني أعلمك كلمات، احفظ الله يحفظك، احفظ الله تجده تجاهك، وإذا سألت فاسأل الله، وإذا استعنت فاستعن بالله، واعلم أن الأمة لو اجتمعت على أن ينفعوك بشيء لن ينفعوك إلا بشيء قد كتبه الله لك، وإن اجتمعوا على أن يضروك بشيء لن يضروك إلا بشيء قد كتبه الله لك. لنا وقفات في هذا الحديث المبارك. الوقفة الأولى: كنت رديف النبي صلى الله عليه وسلم، أي أن ابن عباس وهو ابن عم النبي كان غلام صغير عمره 10 سنوات على أكثر قول العلماء، كان يركب مع النبي صلى الله عليه وسلم وكان يركب خلفه، وهذا تواضع من نبينا الكريم صلى الله عليه وسلم. وأن معلم البشرية كان يعيش مع الناس حياتهم الطبيعية، حياتهم العادية، كان يركب معهم الحمار وكان يردف، يعني يركب خلفه. ابن عباس يركب خلف النبي صلى الله عليه وسلم. هذه الوقفة الأولى، وهو غلام يعني دون 10 سنوات، عمره أصغر منكم جميعا، مثل الطلاب الذين في الابتدائية. أيضا النبي صلى الله عليه وسلم كان حريص على تعليم النشء، تعليم الأطفال، يعلمهم. ابن عباس صغير، ولكن النبي صلى الله عليه وسلم يهتم بتعليمه وهو صغير، ويقول له: يا غلام، يا غلام، إني أعلمك كلمات. النبي معلم البشرية يقدم لهذه الكلمات بمقدمة. لذلك علينا نحن المدرسين حينما نبدأ التدريس، حينما نريد أن ندرس الطالب، أن نعطيه مقدمة ونخبره ماذا نريد أن نعلمه. إني أعلمك كلمات، ليس أعلمك خطبة، ليس أقول لك كلام كثير، لا، كلمات قليلات ولكنها كبيرات في المعنى. إني أعلمك كلمات، احفظ الله يحفظك، هذه هي الكلمة الأولى. احفظ الله يحفظك، احفظ الله في جوارحك، احفظ الله في نفسك، احفظ الله في طاعة أوامره واجتناب نواهيه،
احفظ الله في البطن وما وعى وفي الرأس وما حوى. احفظ الله في كل حياتك يحفظك الله. إذا أنت حفظت الله سيحفظك الله. تحفظ الله بأن تطيع أوامره وأن تجتنب نواهيه، تحافظ على صلواته وعلى الزكاة وعلى كل ما أمر الله سبحانه وتعالى به. هذه هي الوصية الأولى، أن تحفظ الله، سوف يحفظك الله. احفظ الله تجده تجاهك. إذا أنت حفظت الله وأنت ذكرت الله وكنت مع الله في وقت الرخاء، يكون الله سبحانه وتعالى معك في وقت الشدة. احفظ الله تجده تجاهك، تجد الله سبحانه وتعالى يتجه نحوك، يساعدك، يسهل لك أمورك. لماذا؟ لأنك أنت كنت تحفظه في وقت الرخاء، حفظك في وقت الشدة. وكان نقرأ سورة الكهف دائما، وكان تحته كنز لهما وكان أبوهما صالحا وكان أبوهما صالحا، لذلك الله سبحانه وتعالى حفظ لهم هذا الكنز، لأن أبوهم كان يحفظ الله. إذا سألت فاسأل الله، لا تسأل أحد. عندك مسألة توجه إلى الله سبحانه وتعالى مباشرة. إذا سألت فاسأل الله، وإذا استعنت فاستعن بالله. السؤال دائما حينما نسأل يعني هو الدعاء، سؤال كامل لله سبحانه وتعالى. أما الاستعانة هي أن نعمل العمل ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يعيننا ويساعدنا على هذا العمل. دائما نحن نقرأ إياك نعبد وإياك نستعين. تكون طالب في دراستك تقرأ وتجتهد وتطلب من الله الاستعانة. مدرس تدرس بإخلاص وتطلب من الله الاستعانة. عامل تعمل عملك وتطلب من الله الاستعانة أن يعينك على هذا العمل. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. نواصل وصية النبي صلى الله عليه وسلم لابن عباس: وإذا سألت فاسأل الله وإذا استعنت فاستعن بالله. واعلم يا ابن عباس وأعلموا يا أمة محمد أن الأمة كلها لو اجتمعت، كل هذه الأمة، كل هذه الدنيا، 7 مليار إنسان في هذه الدنيا، إذا اجتمعوا على أن ينفعوك بشيء صغير لن ينفعوك إلا بشيء قد كتبه الله لك مكتوب في اللوح المحفوظ. هذا توحيد. لا تتوقع أن هناك شيء سيحصل لك ما لم يكتبه الله سبحانه وتعالى لك، مكتوب سيحصل. قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا. وإن اجتمعوا، نفس الأمة اجتمعوا بالجهة الثانية على أن يضروك بشيء لن يضروك إلا بشيء قد كتبه الله عليك. لا يأتيك ضرر، لا يأتيك شيء يضرك إلا يكون قد كتبه الله سبحانه وتعالى عليك. رفعت الأقلام، خلاص كل شيء مكتوب في اللوح المحفوظ. وجفت الصحف، خلاص الأقلام كتبت والحبر جف، وعلينا أن نتوكل على الله حق توكله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أسأل الله سبحانه وتعالى أن ييسر لنا جميع أمورنا، أن يحفظنا من تحتنا ومن فوقنا ومن عن أيماننا وعن شمائلنا. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يحفظ هذه البلاد ويحفظ جميع بلاد المسلمين. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يفرج عن المهمومين وأن يشفي المرضى وأن يفرج عن جميع من عنده من الهموم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين
والحمد لله رب العالمين، ان الله وملائكته يصلون على النبي الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. قوموا الى صلاتكم يرحمكم الله. بارك الله فيكم.